ديال شيماء، اتحمل هادشي كامل اللي كنقولو. وراق حيدتهم لك، حيدتهم لها، سير تعيدي، حيد لها كلشي. نعاودو نعاودو نعاودو. حيد لها كلشي. بلاتي. انا اللي محيد لها الوراق ديالها، مش حيدتهم لها، سير تعيدي، حيد لها كلشي. انا اللي محيد لها الوراق ديالها، محيد لها كلشي، سير تعيدي. passeport حيدتو لها، بنتي غتبقى حدايا في البيت. سادة هكا طلقها هو، انت ما باغاش تطلق، ما باغاش تطلق. سمعتوا بانها دايرة خطه تخلي البنت مبلوكيه. ملي شافوا هاد الخطة ما نجحتش ليهم. علاش؟ لان الا بقات مبلوكيه وانا ما طلقتهاش، ال passeport، الاقامة الامارات كتموت من بعد 6 اشهر. فكروا مزيان، قالوا لا، اذا ندفعوا حنا الطلاق، je m'en fous داك العده، ولكن نعذبوه، نديروا له قالب، ندعيوه بانه دار ليها وفعل ليها. شوفي الظلم، الرجل المغربي كيفاش كيتظلم. سمعتوا ال audio، انا عاود نسمعوا لكم. هذه appel.